في عنا نقطة تانية، إذا بدكم تحطوا حرامات بالغسالة بدكم تحطوا حرام واحد بس، بدكم تلغوا موضوع العصر هون. إذا غسلتكم فيها مثل هلا هي هون بيلتغى فيها موضوع العصر، حطوا فيها من دون عصر، هيك ما عاد تعصر هلا الحرام. ممكن الغسالة ممكن الموتور يقلبه، بس بتحطوا واحد. إذا كان كبير كتير ما بتحطوه، ممكن الموتور يستحمل. انا ما بقى كتير بضمن لكم، بس اما في كتير ناس اكدوا علي على موضوع الحرامات، بدنا نغسل الحرامات بدنا نغسل الحرامات، بس هن سبحان الله بدهم يغسلوه. يقولوا لي صغير صغير ما في مشكلة، اغسلوا عليه بس اما بدون عصر. ممكن ما تنضر الغسالة، وممكن لا، حسب على هوا عمر الموتور عنكم، بس ان شاء الله بيبقى الضرر كتير كتير قليل.